السلام عليكم. l'exercice 3 contrôle ديال 2020 2021 SMPC la session normale. Troisième exercice ديال les similitudes. Donc عطاونا plan O E1 و 2 وعطاونا بأن A la fixe ديالها هو ZA égale à 1 plus I. B la fixe ديالها هو moins I و D la fixe ديالها هو 1 plus lambda avec lambda appartient à C. السؤال كان supposons que lambda appartient à R, pour quelle valeur de lambda le point D est dans la droite AB. عندنا D في la droite AB. D à la droite AB مثلا D كاينه في la droite AB. دونك غنمشيو بالمتجهات. دونك AD égale à K واحد الفاكتور fois AB. AD égale à K fois AB. ماشي مشكل تكون هنا ولا تكون هنا، ممكن يكون K بوزيتيف K نيجاتيف ولا K ما بين A و B، يعني صغر من واحد. دونك غنمشيو لي زافيكس. دونك ZD moins ZA égale à K fois ZB moins ZA. كنحلو هادو. ZD ديجا عندنا، مهم بزاف تحطو معطيات قدامكم، معطيات كاملين عندكم في لي كيسيون حطوهم كاملين باش تعرفوا تخدموا. دونك ZD ها هي 1 plus lambda، ZA 1 plus I، ZB moins I، ZA 1 plus I. دونك كنحطو لي دوني ديالنا هنا كاملين، كنشرو كتخرج لنا هاد القيمه هادي. ملي كيخرج لنا اي حاجه فيها لا بارتي ريال ولا بارتي ايماجينير، دونك لا بارتي ريال كتساوي لا بارتي ريال ولا بارتي ايماجينير كتساوي لا بارتي ايماجينير. دونك في هاد الحاله اللي فيهم اي عندنا موان اي موان 2 اي كا. دونك موان زان موان اي هي موان زان اي، دونك موان زان ايكالا موان 2 كا. دونك نضربو في موان، دونك هي 1 ايكالا 2 كا هي هادي، ولا بارتي ريال دونك لامدا ايكالا موان كا ها هي. هنا عندنا جوج ما معروفينش، هنا عندنا واحد معروف، واحد اللي ما معروفش. دونك كا ايكالا 1 موان زان. هنا عندنا لامدا ايكالا موان كا، حنا كنقلبو على لامدا، دونك لامدا ايكالا 1 دومي موان 1 دومي. هاد لا كيسيون عليها نقطة ونص. السؤال الثاني supposons que lambda égale à 0. Existe-t-il une homothétie du centre D tel que H de A égale à B. شنو كنديرو؟ ما كنديرو حتى حاجه. عندنا الديفينيسيون ديال لوموتيسي. لوموتيسي شنو هي كان عندنا السونتر وعندنا لو رابور. في هاد الحاله عطاونا بان السونتر هو دي ولو رابور حنا غنحطوه. لوموتيسي شنو هي زد بريم موان اوميغا ايكال كا زد موان اوميغا. هذه هي الديفينيسيون ديالو. دونك اللي هي عندنا بي هي ليماج ديال ا بلوموتيسي تي دو سونتر دي. دونك زد بريم هي بي و زد هي ا. دونك زد بي موان زد ديال السونتر كتساوي لو رابور فوا زد ا فوا زد ديال السونتر اللي عطاونا.
دونك عندنا زد بي، هادشي باش مزيان نحطو المعطيات. زد بي هي موان اي، زد دي هي موان زه، بويسكو عطاونا ان لامدا ايكال زيرو، ايكال كا فاكتور زد ا هي ان بلس اي موان زد دي اللي هي ان. دونك كنسامبليفيو ان مع ان غتبقى عندنا موان اي موان ان ايكال كا فوا اي. دونك كا ايكال موان اي بلس موان اي موان ان سور اي. هاد لو نومبر كومبلكس، واخا نضربو هنا في اي غيبقى عندنا كومبلكس الفوق. دونك هاد العدد ما كينتميش لار، كينتمي لسي. وحنا باغ ديفينيسيون عندنا لو رابور كا ديال لوموتي سي ابارتيان ار. دونك ما كاينه حتى شي اوموتي سي اللي كتحول لينا بي، كتحول لينا ا ل بي بلوموتي سي دو سونتر دي. السؤال الثالث قالك شنو هما لي فالور ديال لامدا باش تكون عندنا. ردوا هنا كاين واحد البياج، هنا كتبين روتاسيون وكتبين تي ما كتبينش ار. ردوا البال، روتاسيون واخا بدلوا ليها ما داروش ار، انت خدم بالروتاسيون دو سونتر دي تيل كو تي دو ا ايكال بي. دونك شنو هي الروتاسيون اللي كتحول لينا ا لبي؟ كنحطو التعريف ديال الروتاسيون. الروتاسيون شنو هي؟ هي زد بريم موان سونتر ايكال او اي اوميغا، او اي تيتا هي الزاوية ديال الدوران، زد موان تيتا. هنا عطاونا بان السونتر هو دي ولكن معطاوناش الزاوية، اذا غنقلبو حنايا على الزاوية. فوالا غادي نشرو، غادي يعطينا هاد القيمة هادي. دونك عندنا هاد القيمة هادي كتساوي او اي تيتا في هاد القيمة. دونك لا فالور ابسولو ديال هادي كتساوي لا فالور ابسولو ديال هادي. عندنا قاعدة، لا فالور ابسولو ديال هاد القيمة بلا او اي تيتا كتساوي لا فالور ابسولو ديال هادي. الا كتبتي هادي عندك 0.5. دونك هادي كتساوي لا فالور ابسولو ديال هادي كتساوي هادي. دونك نهزو او كاري، دونك ها هي او كاري. غنشرو نلقاو بان بنفس الطريقه لا بارتي ريال كتساوي لا بارتي ريال ولا بارتي ايماجينير كتساوي لا بارتي ايماجينير. غادي نلقاو بان تيتا بان لامدا كتساوي موان ان دومي. السؤال الرابع سيميليتود ديريكت. سيميليتود ديريكت القاعده هي هذه، كنديرو زد بريم كتساوي ا زد بلس بي.